اعزاز ذوله. من راح يوقف لك ابن دياله؟ والله هي كلها توقف. اي اريد واحد، اريد واحد ثقة ما يخجلنا مثل قبل شوية. والله هواية اكو، بس الافضل يعني اسوي هذا المقلب بزوجتي. زوجتك؟ ناوي لها نيه قشرة. يلا نخابر، يلا بس اذا مثلت بصورة صحيحه بس تربح ويانا. لازم ارمش حتى يخابروني لان يلا يلا نرمش عليها. وقلت لك صريح. هي بيدها الفلوس؟ لا مو بيدها، بس هو قلت لك اريد اسوي هذا المقلب يعني. يلا بس شنو صير عصبي، لا تخليها تحس. يلا. راح تتصل عليك؟ طبعا. خاف شالع قلبه يوم يدق عليها مسكو. لا والله هي بس اليوم صارت. ها والله العظيم. هسه اطلع من الثلاجة بس. لا مو ارمش. ها ترمش؟ يلا ايش قد ننتظر وتتصل عليك؟ هسه بس اذا التليفون يمهم ثواني بس توصل. زين انا اللي شفت القاط واليلق والهاي. هسه بالطريق. انا قلت هسه قشي عنده فشايل شده بالجيب. لا مو شد، يعني تقريبا 300 400. يشتري كارته بالخمسة. صير عصبي. الو الو، اقول لك ام موسى، اقول لك ام موسى، ام موسى، ام موسى دعمت سيارة هسه بالازدحام بالتقاطع مال الشعب. اي والله العظيم باعي، بس شوفي لي علاوي لو جاسم خليه ياخذ سيارة ياجرها يجيب لي 1.5 مليون ويجيني. والله العظيم لا ما بي شيء، بس مو الموضوع شو اسمه، مشكلة صارت مرض السيارة مال واحدة وسيارة حديثه. حتى لو جاسم يجيني جاسم. ما عندي، رمشت عليهم ما حد اتصل، ما عندي رصيد خلاص، قبل شوي الرصيد بالسيارة. هو هاي بعد صارت، شوفوا شلون رتبوا وضعك. لا خليك شيء الله عليك تحكي الصدق. ما بيها شيء هيك، بس جلوغ بسيطة، بس السيارة تفلشت وش اسمه وفلشت سيارة ثانية مال واحد بالشارع. هسه بس شوف انت اقول لك اعطيني انا حكيت حالتك شوية متنرفز، الله يساعدك اختي. الو اختي. الو راح يسدوا. الو اختي شلونك؟ اهلا وسهلا، زين الحمد لله. اقول لك اختي تقدرين تحوليها 6.5 مليون؟ اي عادي ليش لا، يتدلل على ابو 1.5 مليون والله. ها خير ان شاء الله. قبل شوية قلتي اقول لك شنو وش عنده يومية داعم لسيارة؟